بسم الله الرحمن الرحيم. ويانا الشاعر المليون ميثم السماوي بعد غيبة دامت يمكن اسبوعين. قد اخر فيديو اسبوعين مو؟ الله والله مرن عليه 100 سنة، دامت اسبوعين، وهاي المرة يرجع لكم بقصيدة على الصداقة والخوة، فليتفضل مشكورا. تفضل استاذ ميثم. انت الحبيب الروح. الله، انت الحبيب الروح، انت حبيبي، كان عندك جناحات تعوفني حبيبي. الله، على صوتك بس بلا زحمة. انت الحبيب الروح. ايه. انت حبيبي، كانك عندك جناحات تعوف حبيبك وتروح. اتمنى مثل الناس ما القى مثلك، عفت الناس هواية بس ما القى مثلك. شنو اللي غيرك هواي وشنو اللي غيرك انت؟ انا وياك حبنا هواي، ما حد يغيرنا انت، بس اكو شي بيناتنا وتعرفني ليش. انا احبك ما احب غيرك هو، وتقولي ليش؟ لان طبعك طبع يا ناس، طبعك انت، انت حتى تدوخ العالم ما تدوخني انت. لو انت مثل الناس، لو انت مثلي، انعجبت بصوتك وايد بس ما القي مثلك. شنو انت وشنو يا ناس؟ شنو انت؟ الله، ايش علمك بالحب انت؟ وش علمك بي انت؟ صارت علي هواي يلغبت عني، اتمنى مثل الناس ما القي مثلك جمالك. الله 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 يا اخي، والله راقي والله العظيم. يعني انت الصورة وانت الحياة وانت قمر. الله، اتمنى مثل الناس ما القي مثلك. انت العفتني وضاع مني، خسران خسران بالعمر هواي، يا شفتني بس تتندم على روحك، يا روحك انت. اتمنى مثل الناس ما القي مثل جمالك انت. الله. ميثم، ذيك المرة حكيت لي على البنا هذا اللي عذبك ولوعك، شلون اعطيتني قصيدة بالمحل عليه؟ لا بالخوه، بالخوه على عيني وراسي، بالخوه على عيني وراسي. عتاب عتاب على كل بن، مو علي، مو علي، لا على كل بن عتاب بالخوه، عتاب هيك، عتاب مجرد عتاب، لا جيب اي طاري، عتاب. ما اريد اعاتبك هواي، ما اريد اعاتبك. الله، اعاتب كل الناس بس انت ما اريد اعاتبك، بس ما جيت انت ويا عدل وتقول لي ليش بيك؟ ما تدري بيها حسيت هواي، يلعفتني انت. اتمنى مثل الناس ما القي مثلك انت، بس خطايا انت وانت روح انت. تالي ما تالي تضحك علي وتقول لي ما القي مثلك انت. الله، هاي حسرة، من طقيت على رجلك هاي بحسره قلبي والله العظيم. انا حاسس بيك ترى، حاسس بيك. اي بعد على فكرة بعد يعني صارت اللي ببالي واللي بباله، بس هي بعد ما يفيد الحكي وياك. الله وكيل. الله كريم. اقول لك مثل ما دريت، رحومي هسه خابرناه وجاي من الهند وهسه بالنجف. خوش. فقال له خابره، قال لك اريد قصيدة بعد انت بكيفك، عتاب غير مرة حسين، شوق. انت مو قلت لي ابعث لك هسه؟ مثل ما قلت لك غير مرة. ها والحسين انت تعبان ما خلق بك خير ودلة، يوما ان شاء الله ولا هاي بك خير ودلة. بس اريد اكون يعني هاي القصيدة تجي هزه، خلي رحومي يفك حلقة. اي والله هو لازم يفك حلقة، مثل ما قلت لك ظل صافي هسه داخل من خابرني داخل عليه هسه ظل صافي. اي لا هو انا قال لي وداه رسالة، قال لي شنو يعني ما استحمل، يقول لي راح بروح نشط. بعد قلب حسوني اترخص انا بعد راسي.